السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله نقدم معكم مقيله ديال la dinde كتجي زوينة وطريقه سهله. نتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم. بسم الله على بركة الله. بالنسبة للمقادير، هنايا عندي طريفات ديال la dinde مقطعين طريفات صغار، كندير عليهم الربيع مقرد، البصله مشلضه رقيق، كنضيف عليهم الملحة، شوية ديال الابزار، شوية ديال القزبور يابس، كنضيف عليهم شوية ديال سكينجبير، شوية ديال الكمون، تحميره، راس معلقه ديال الخرقوم غير باش تعطينا اللون، خرقوم بلدي. صافي كنخلط جميع المقادير مزيان كما هو موضح في الفيديو. واللي عز عليه الحار يدير شوية ديال الهريسه، كتجي زوينة، كتعطي مذاق زوين. وكذلك ممكن ديروا بودره ديال الثوم اللي متوفرة عندكم. في المقيله ديالتي هنا كندير شوية ديال الزيت المائدة، هنا درت غير شوية، مازال غنضيف شوية الزيت البلدية. صافي كنضيف الخليط ديالي حتى كيتشحر مزيان، كيدخلوا الطياب. ملي كيدخلوا الطياب كندير شوية ديال الماء وكنخليه حتى يطيب مزيان. وهي المقيله ديالتي واجدة كما كتلاحظوا معايا. هنايا درت لها شوية ديال الفرماج موتزاريلا. الصراحة هادشي كان متوفر عندي، الا كان فرماج كثير كتجي زوينة. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. والى عجبتكم القناة ما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.